اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المستمعين والمستمعات في كل مكان. خير ما نبدأ به الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. برأيكم أعزائي المستمعين والمستمعات، متى سوف نتعلم كيف يجب أن يحب بعضنا بعضا، وأن يكون لنا نفس القلب وتفكير والنفس حتى نرتقي بأنفسنا؟ تلك أمنية أعتقد أنها صارت فقط في نطاق الأحلام والقصص، أما الواقع فلا وجود فيه لمثل هذه الأحلام. والدليل أن قصتي التي حدثت في فترة تاريخية ليست بالبعيدة وليست بالقريبة، ولكنها تصدق على وقتنا وعلى أي وقت آخر. أرجو أن تستمعوا إليها وأن تتعلموا منها شيئا مهما. لنبدأ بأنفسنا. إن لم نكن نستطيع أن نصلح مجتمعا بكامله، أنت لديك مجتمع وهو أسرتك، علمها بشكل صحيح كي تنبت بشكل صحيح وتعلم أجيالها بشكل صحيح. لعل وعسى أن يكون تعليمها سببا في أن يتعلم شخص آخر منها، وهكذا وهكذا، فنصبح كالجسد الواحد إذا تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، فنصبح كالجسد الواحد، تفكير واحد، قلب واحد، وحياة واحدة. قيل أن في فترة من الفترات جاءت مجاعة واجتاحت إحدى القرى، فطلب الوالي من الناس طلبا غريبا بعض الشيء. ما هو هذا الطلب؟ أراد أن يقوم بأمر ما يساعده في مواجهة المجاعة والقحط والجوع، فقام بوضع قدر كبير في وسط القرية، وقال إن على كل رجل وامرأة أن يضع في هذا القدر كوبا من الحليب، بشرط أن يضعه بنفسه ولوحده دون أن يراه أحد. ظن الملك بأن هذا الشخص ربما ليس لديه سوى نصف كوب، الآخر لديه كوب كبير، لديه أغنام كثيرة، فلم يرد أن يحرج الناس، وجعل مسألة حجم الكوب باختيار الشعب. فهرع الناس لتلبية أمر الوالي، وبالفعل أحضر كل واحد من القرية إن كان مرأة أو رجل كوب ووضعه ضمن ذلك القدر، ولكن ليس في النهار. الجميع بدون استثناء وضع كوب الحليب في الليل، وسكب ما في كوبه الخاص ضمن القدر وعاد إلى بيته. في الصباح أتى الوالي وفتح القدر فلم يجد حليب أبدا ولا قطرة واحد، وجد القدر قد ملئ بالماء فقط. سأل الناس: أين الحليب؟ ولماذا وضعتم الماء بدل الحليب؟ فقال معظم الرعية أنهم وضعوا كوب ماء بدل الحليب، ظنا منهم أن الآخرين وضعوا الحليب لا الماء، وأن ذلك لن يؤثر على الحليب إذا اختلط به بعض الماء. فاعتمد كل واحد منهم على الآخر، أي أن كل واحد فكر بالطريقة نفسها، بطريقة الحسد والغيرة وحب الذات وكره الخير للغير، حيث ظن كل واحد منهم في القرية أنه الوحيد الذي وضع كوب ماء، وأن الآخرين كلهم وضعوا كوبا من الحليب. والنتيجة أعزائي المستمعين والمستمعات أن الملك وقف وقال: الآن علمت لماذا اجتاحت المجاعة مدينتي، سوف تفتك بأهلي ولن تخرج إلا وقد حصدت سكان مدينتي كلهم. وبالفعل النتيجة التي حدثت أن الجوع ملأ أرجاء القرية والمدينة بشكل عام، ومات الكثيرون منهم ولم يجدوا ما يعينهم في وقت الأزمات. لماذا؟ لأن كل واحد منهم يحب نفسه وذاته ولا يفكر بغيره. والحقيقة أنه لا يؤمن أحدكم حتى يحب لنفسه ما يحب لأخيه المسلم. لذلك هذا حالنا في هذه الأيام. أنا لا أحب أخي وأخي لا يحبني، أنا لا تحبني ابنة خالتي وابن خالي لديه مشاكل معي، ابن عمي متضايق مني، أمي لا أبرها كما يجب، والدي مسافر وقد لا أبره حتى في سفره أو حضوره. مفارقات كثيرة في حياتي أو في حياتكم، وما سببها أعزائي المستمعين والمستمعات؟ سوء
سوء الظن بأنفسنا وليس في الله. لو أحسننا الظن في الله وأحسننا تعاملنا مع هؤلاء الأشخاص الذين هم حولنا، صدقوني لم تكن حياتنا بها هذه المشكلة. لو أن الجميع فعلا وضع كوبا من الحليب في تلك القدر، وجاءت المجاعة الكبرى وأرادوا أن يأكلوا شيء وجاءوا إلى القدر رمزي، ومسألة الحليب رمزية أيضا. ربما القصة الحقيقية أنهم في القمح ووضعوا بدل القمح بعض حبات الحجارة، ولكن قصة رمزية بمعناها وإن كانت حقيقية، ولكنها ترمي إلى أشياء كثيرة في هذه الحياة. أعزائي المستمعين والمستمعات، راجعوا أنفسكم فلا تكونون ممن وضعوا كوب الماء وأساءوا الظن بأنفسهم وغيرهم، كونوا ممن وضعوا كوب الحليب وأحسنوا الظن بالله، سيجازيهم الله بالخير بإذن الله. ليكن جميعا يدا واحدة كالبنيان المرصوص، بعيدا عن حب الذات والأنانية. إذا أعجبكم المقطع لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب ومشاركته مع أصدقائكم والضغط على زر الجرس لكم كل جديد. وإن لم تكونوا مشتركين في قناتي فإني أدعوكم إلى الاشتراك، وأدعوكم أيضا إلى التعليق، فتعليقاتكم تهمنا كثيرا، وفيما إذا كنتم تحسنون الظن بالله، وفيما إذا كنتم تثقون بمن هم حولكم أو لا، وفيما لو حدث معكم شيء يشبه قصتنا فشاركوه معنا في التعليقات، لعل الفائدة تعم مع الكثير من الأشخاص الذين يشتركون معنا ونتبادل الآراء والأفكار معنا. لكم مني كل الحب والتقدير مديرة القناة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، وانشر المقطع ليعم الأجر والفائدة للجميع. ولا تنسونا من آرائكم وتعليقاتكم، ونحن نحترم آراءكم وتعليقاتكم ونأخذها بحامل الجد. وشكرا وجزاكم الله خيرا.